والله والذي بعث محمدا بالحق نبيا، ان بقي حكام العرب على ما هم فيه من الخسة والنزالة الا وسوف ترون ان عشنا وعشتم ان القرامطة ان الفرس سيدخلون الى الكعبة المشرفة ويصنعون كما صنع ابو طاهر القرمطي حين وقف وبال بولا على الكعبة وقال: اين الطير الابابيل، اين الحجارة من سجيل؟ وقتل 30,000 من الرجال والنساء والشيوخ والاطفال، ثم وقف والدم يقطع من سيفه وقال: لمن الملك اليوم؟ لمن الملك اليوم؟ هكذا قال ابو طاهر القرمطي، قال: انا بالله وبالله انا يخلق الخلق وافنيهم انا. والذي بعث محمدا بالحق نبيا، ان لم يستيقظ حكام العرب على ما يجري لاهل الكتاب والسنة في المشرقين والمغربين الا وترون الحجر الاسود كما حصل في 317 للهجرة قد خلع واخذ الى دلمون في ذاك الزمن الى بلاد البحرين وكانت تسمى دلمون، ومكث عندهم 22 سنة الحجر الاسود، وخلعوا الميزاب الذي بناه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وخلعوا الباب وسرقوا كنوز الكعبة كلها رويدا رويدا.